عودة منذ زمن، عودة إلى المنتخب الوطني. وش تقدر تقول على هذه العودة على مباراة السودان إن شاء الله؟ السلام عليكم. أول شيء بالنسبة لي فخر كبير أنه دائما نتقمص ألوان المنتخب هذا كبير، خاصة أنه كان لي مدة أنه غبت على المنتخب. أشكر الناخب اللي أعطاني الفرصة، ناخب مجيد أعطاني الفرصة باش نعاود ندافع على ألوان المنتخب. فرحان بالطبيعة، إن شاء الله بإذن الله نقدم اللي لازم عليا إن شاء الله باش نرد له الثقة تاعو إن شاء الله. مباراة مهمة أمام المنتخب السوداني في أول اختبار في البطولة العربية. وش تقدر تقول على هذه المواجهة وش راكم محضرين لهذه المواجهة؟ المواجهة ما راحش تكون سهلة، على بالنا كيما انتم على بالكم بلي المواجهة ما راحش تكون سهلة. فريق سوداني فريق محترم، لكن احنا نبقاو منتخب الجزائر، واي بطولة ندخلوها 100%، والحمد لله ان شاء الله وباذن الله نكونوا جاهزين لمباراة بكره باش نحققوا نتيجة ايجابية. بقدر كنت انت من اللاعبين المتوجين بالنسخة السابقة من كأس العرب، انت وايضا توغاي، تشوف انه المنتخب تشكيله الحاليه تركيبه الحاليه قادره تنافس، قادره تروح بعيد، ولما لا الاحتفال باللقب العربي؟ صراحه في كثير لاعبين توجوا، انا توغاي كثير، دراوي، بن بركه، سعيود، في كثير بلا ما نذكر الاسماء لانه يعني ممكن ننسى واحد او اثنين. في كثير توجوا باللقب هذا، وفي ناس ما توجتش وجايه حبت تتوج باللقب مع المنتخب. ان شاء الله نتمنوا لنفسنا وللفريق كامل واللاعبين كامل التوفيق ان شاء الله. نظن انه المجموعه هذه تستاهل لقب، مثلا كيف اسلام ولا اللي عندهم فريق لعبوا فرق كبيره ولا تاريخ كبير في الكره الجزائريه يستاهلوا ان شاء الله لقب هذا. عبد القادر، عوده من جديد للمنتخب، وكيف زاد عوده نجم نشوفوا دفاع فيه خاصه بدران وتوغاي. دفاع الترجي قصدك صح؟ ايه هو شوف، واحد هذه كورة يعني كل مرة تبعد لكن تعاود ترجع للذكريات والأشياء الجميلة اللي عشتها في الترجي. ونظن أنه توغاي كان من ضمن هذه الأشياء اللي كان هو المدافع اللي لعبت معه نظن كثير مباريات في محور دفاع الترجي. يعني فرحان أنا بتوغاي الحين أنه رجع، لكن اللي يلعب واللي يكون جاهز واللي يشارك واللي يعطي إضافة للمنتخب هذاك هو. احنا قابلنا في ترجي ونتقابلوا في المنتخب، وإن شاء الله نكونوا عند حسن ثقة أنصار الجزائر. قدر امبارح شفنا مفاجآت في المباريات الافتتاحية، خسارة المنتخب القطري وكذلك المنتخب التونسي، هل هذا يشكل يعني ضغط على المنتخبات المرشحة وحتى حامل اللقب؟ لا، هي شوف، اي المنتخبات المترشحه راح تصيب صعوبات مع الفرق مع